وصحة شريبتك امين. صحة شريبتكم وشكرا برشا على الاستضافة. نحب نقول سي محمد بوغلاب، انا من اكثر المعجبين بيك ونتبع فيك برشا برشا برشا، و un très grand esprit analytique، un très très grand esprit dont on est très très fier. انا نتبع فيك برشا. Très bien. جواب على سؤالك. اي. اول حاجه، تاع السينما التونسيه، انا je suis présent، سواء فيلم بكي نعيش، فيلم اريج السهيلي تحت كرموس ثلاثي، افلام كوثر برهانيه الكل، من الرجل اللي باع ظهره واللي كان اوسكار، اللي في بنات الفا اللي كنا déjà في لوس انجلوس في nominés اوسكار. الفيلم الجاي مهدي برصاوي عايشه. الافلام التوانسة يعني je suis très présent. بقى في la production télévisée، معناتها في الانتاج التلفزي، c'est un peu plus difficile. Je pense, je ne sais pas pourquoi. Moi, je n'ai jamais refusé. Au contraire, c'est une invitation ouverte. نغتنم الفرصة هذيا. Toutes les personnes, n'ayez pas peur, appelez-moi. أنا فخر ليا أنا معناتها بالنسبة لي أنا كل يعني la présence internationale est importante, mais la présence tunisienne est beaucoup plus importante. Et nous, on m'appelle pour travailler en Tunisie. Pour moi, c'est une nécessité, c'est un devoir avant tout. Et je serai très très content d'être présent. Donc appelez-moi, j'en profite de cette question pour lancer une invitation ouverte. نفتح يعني دعوة مفتوحة. نعم، يعني السيد امين، انت تقول ما عندي حتى مشكله، لكن لم يتصل بي اي منتج في الاعمال الدرامية والمسلسلات التونسية باش انا نرفض. سيد امين، في المسائل هذه، وانت تقريبا اليوم الافاق نتاعك تقريبا افاق شبه عالميه، مشيت لغاديك انت في المنطقة هذيك، ما تتوقعش ما يصيرش، خلينا ننسب الامور نتاع كلام محمد بوغلاب، لعل العباد تخاف من التكلفة مثلا، يقول لك باش نتصل بامين بوحافه باش يكون هو المنتج الموسيقى التصويرية بتاع المسلسل نتاعي، راهي الفاتورة ماهيش نفسها هي الفاتورة بتاع موزيكجي موجود في تونس. في الجانب هذايا، تقدر هذا الحذر، تقدر هذا الشك اللي نجم يرافق منتج تونسي يقول لا، فك عليا، امين ما ينجمش يكون معايا، تعريفته كبيره؟ Évidemment, évidemment, j'en suis conscient, évidemment. أما pour moi, j'en serais conscient. Une présence tunisienne, ce n'est pas une présence financière. بالعكس، c'est une présence beaucoup plus importante que أي حاجة، كأي تكلفة. بالنسبة لي أنا، كما أنت كنت تقول، ma carrière internationale, elle est établie. Donc en fait, comment dire, le gain pécunier n'est pas un objectif. بالعكس. ما تخافوش. يعني في بلادك يا امين تعمل سوم، تعمل لنا سوم في بلادك. Pour moi, le plus important, je vais vous dire un truc. هيا باش تفاوضوا معاك على générique الدنيا زينه، مالها تو من بعد تفاوضوا معاك على générique باهي للدنيا زينه. بالعكس، انا يعني عمناول on m'a appelé, j'étais très fier pour l'ouverture du concert de la francophonie, sommet de la francophonie. J'étais extrêmement fier de le faire et aucunement l'objectif financier, c'est un truc. بالنسبة لي c'est pas ماهوش هدف، الهدف هو هدف artistique. انه j'essaie de pousser les comment dire les كيما عطاتني بلادي، كيما ربيتني. انا تربيت في كونسرفاتوار تونس، معهد موسيقى في تونس. اه، ولد معهد موسيقى في تونس. اه oui. اه، très bien. هذيك وين تعلمت الموسيقى. Clarinette. Très bien. قريت في collège نهج لينين، قريت قريت معناتها غادي وين تعلمت، غادي وين يعني فضل بلادي كبير عليا. Très bien, ça fait plaisir. اي فرصة نجم نلقاها باش نرجع الربع اللي بلادي معايا، je le prendrai et je n'hésiterai pas. سؤال اخير وبعد سواء نحب نزيد حاجه، سواء كان طلب معناتها تعليمي، اي مثلا faculté والا معهد موسيقي ولا يتكلم عن بوحافه، غدوه نجي نجري باش pour partager le peu que j'ai pu apprendre ailleurs، باش نجم زاده حاجة اخرى. انا وقت اللي بديت، je n'avais pas, comment dire, je n'avais pas un modèle devant moi. كانش فما حد نجم نقولها نجم نولي كيف. J'espère un jour pouvoir être ne serait-ce que حتى معناتها ما نعرفش نجم نعطي. Espoir لل jeune génération. تولي انت الموديل. تولي انت الموديل. Je pourrais faire un truc. به، واضح. معناتها en toute humilité معناتها. واضح. ما تترجمش هذه كانها شويه. Vraiment très très. واضح. سيد امين، شوية اسئلة من البلاتو لهنا مع المحللين البرنامج. يلا سلوى.